موزع سام باشا موزع جنة البقيع كلهم زيارة ان شاء الله عامزة غميرة من هكذا شايتها مش عندك لوقتي يوم بدأ لك خلي تلفوني إذا كان بمباشر لو خست العين اللهم بارك اللهم ولا ليه حتى والله نسيها أنا ما بردهم بس تانيش بردهم إن شاء الله والله قاعد استانو كل دي عام وزا يا شيخ تحرك يا شيخ طريق يا شيخ يلا تمام جنة البقيع في زيارة الطفل.